المعلم عارف. السلام عليكم، أنا المعلم عارف. درسنا اليوم هو حرف الألف. حرف الألف هو الحرف الأول في الحروف العربية المتكونة من 28 حرفاً. كيف نكتب حرف الألف؟ عصا، فوقها همزة. عصا، فوقها همزة. كلمات تبدأ بحرف الألف. أسد، أسد. أرنب، أرنب. إبرة، إبرة. أذن، أذن. كلمات في وسطها حرف الألف. رأس، رأس. فأر، فأر. كلمات تنتهي بحرف الألف. سبأ، سبأ. يقرأ، يقرأ.